يا بطمزيه. دزيت لي نبض عمار. دسيت. شو قال لك؟ okay. زبطت. والتنقاية ولا وحدة معينة؟ الكبيرة. ما بدي، هي الكبيرة سمرة كثير، ما فينا ناخذ الشقرة. الشقرة عمرها 17 سنة، يعني أصغر منك بكثير. هلا عمك واثق من حيث المبدأ، ما بتفرق معه هي ولا هي. وأنت شو بتفرق معك؟ لك يا أخي الشقرة غير شغلة هيك، مثل الشقة القبلية هيك مضاوية شرحة هيك. صح لك تاخذ السمرة خدها، لا تخبص بنعمتك، ما صدقت امتى وقنعته لأبو تامر. خذ عفيفك، اعطيها لهي ما بتسمى اسمها، هي ورقة الطلاق. مشي. وأنا رايح أتعطر وأتكين وأجي لعندك نروح نخطب أنا وياك. جهلان.